اسباب هو الموت. لا بس انا اقول لك يعني دعوة الام مصيبة. ايه. والله تأذي. انا يدي حنش ذيك السنة من مات هم دعت عليه امه. اي يابا والله قالت لكون بهاي الدراجة المشتريها الجاوة مالته، شاده جاوة مشتري له وسودة وتايراتها 900 مالت ايفا بعد. ايه والله قالت له حنيش كون تروح ما تريد حنيش. قال طز بيك يوم شيلها. مشى 300. زين مشى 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 وصل 500، طق لك اول بيت، طق لك ثاني بيت، طق لك ثالث بيت، طب البيوت، طب اللواين، طق له سيارتين، طلع منها وهاي ريم وقصتها، ومن الريم النوب طفر هشك من فوق الغطار، ومن الغطار ردم لك النوب بخره يطون النوب ويا لك واك ويك واك وبالجامعه، ويطب لك من الجامعة يطلع على المخازن، ومن المخازن النوب يطب العسافيه، ومن العسافيه ويردم لك بصورة الرئيس. وانفشق راسه بالنص، وصل ضلت بصورة الرئيس ووصل يا ابوها. قالوا ما اتحنش خرب بيتي ما والله، وجت لك العالم كل واحد جايب له تابوت. ايوه وكله صاج وسيسب. شو يسوون يا بشيني هاي؟ واحد ياخذ صبعه، وواحد ياخذ عريله، وواحد ياخذ ايده. ايوه والله. زين اقول لك انتم يعني سويتوا فاتحة؟ ها؟ سويتوا فاتحة؟ والله سوينا فاتحة اول يوم. استخلاص. الرمي بيش الرمي؟ الرمي رمي 57 غاذفات كله انفلاق. السلام. جتك الوادم منا عراضه ومنا عراضه، وهي اشتغلت المذنب، هذا اللي يرمي علينا وهذا احنا نرمي عليه، وكله قاذفات. ايش قد ظلت الفاتحة؟ كم يوم الفاتحة؟ 12 يوم، طول الشادر منا والشمعه. زين سلامة الله، ليش توزعون مثل ما تقول؟ مع تحيات امانه بغداد ما.